أموري المادية وضعي كان منيح. جيت لهون يعني وقت اندمر بيتي ما عاد عندي شيء. عندنا أمل إنه يصير مفاوضات، يعني اكتفينا قصف واكتفينا كل شيء، يعني كل شيء دمار، كل شيء قصف، كل شيء جوع. إذا ما صار مفاوضات عنا نحن شباب قدمين أرواحهم.